مغربي اللي شنو وقع عليه هنا في ميريكان. اللي رجعوا للمغرب في النهار الثاني. السلام عليكم، واش الله نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم ياسين عار فلوجز مغربي في امريكا. خوتي في هذا الفيديو هذا مزروب كاين واحد اللعيبه بغيت نشيرها معكم، بارطاجيها معكم. المهم بسالية الخدمه ديالي بغيت ندير هذا الفيديو بالزربه قبل ما نخرج. غتكونوا سمعتوا بالمغربي اللي شنو وقع عليه هنا في ميريكان. اللي رجعوا للمغرب في النهار الثاني، شدوه نهار السبت لحد القراصه في كازا. سبب اخوتي هو سخونيه ديال الراس، تبرهيش، العقل اللي ما كاينش. ما فهمت انا كيفاش غادي نقدر نوصف هاد القضيه هذه، حيت بزاف باش انك تضيع المستقبل ديالك وتضيع واحد الحلم مثلا، واحد الحاجه اللي عطالك الله. جيتي لهاد البلاد اللي هي ميريكان، عطاك واحد الباب حلولك باش تمشي تخدم على راسك، تمشي تقرا تخدم على راسك، تعاون والديك، تعاون راسك، المهم دير شي حاجه في حياتك. جاي هنا تبرهيش، جاي هنايا عقلك تيقول لك نوض دير التخربيقه هذه، نوض لعب، نوض تفلا. وفي الاخر انت تلقى راسك في المغرب. عرفتي شحال خايبه خوتي، والله حتى خايبه بالله. غادي نقول لكم شنو دار، كيفاش وقع، شنو دار تلقى راسو في المغرب. ولكن بغيت نخليكم انكم تسناو تقولوا في ميريكان، حيت حنا ما مولفينش ميريكان تيهزوك ويصيفطوك للمغرب، ما كايناش هاد القضيه. ولكن راه القانون راه مزير شويه. الناس اللي عندهم جرين كارد اللي يلاه جايين، ما غتقول ليش راه عندك جرين كارد فيها 10 سنين، دير اللي بغيتي، من ورا 5 سنين غتشد الجنسيه، ما كاينش اللي غايقول لك شي حاجه. شي ما حدكش هاد الجرين كارد في يدك، دير شي حاجه مخالفه للقانون، يهزولك هذيك الجرين كارد، تيهزوك للطياره المغرب الريفولي. متعاودش، عرفتي جربوه. راه تنعرف ناس بزاف اللي وقعوا عليهم مشاكل، ولكن ما عطلوهم، بقاو مده طويله عاد صيفطوهم المغرب. كاين اللي ديروا ليه المحامي، كاين اللي شحال من حاجه، كاين اللي الكيس ديالو ديسميس بقى هنايا. ولكن هذا ما عطلوش، الدري هذا ما عطلوش، شدوه نهار السبت، نهار الحد لقى راسو في المغرب. شنو دار اخوت؟ غادي سايق ما بيه ما عليه، مشى الطوموبيله ديالو غادي قال ليه راسو وقف في وسط الشانطي، قال لي وقف وسط الشانطي، خدم المزيكا، بدا تصور في راسك سيلفي، تتشطح الطوموبيلات وراه طيط، دار عادو تيصور فيهم، كمل، طلع في الطوموبيله، تحرك. توقفوا عليه صحاب الحال، هزوه نهار السبت. قلت لكم نهار السبت، هزوه نهار السبت، نهار الحد لقى راسو في المغرب. تخيلوا معايا خوتي شحال واعره انك غدير بحال التصرف هذا اللي غيضيع لك حياتك، غيضيع لك المستقبل ديالك. دابا تخيل هذا غيرجع للمغرب، غيتسطى عاد، غادي يرجع معاه، ولا الدم السخون عاد غادي يبرد ليه. انا ما عمرني ما شفت شي واحد هنا في ميريكان توصل لهاد القضيه هذه وتبرهج لهاد الدرجه هذه باش انه يمشي شي الطريق هذه الطوموبيله ديالو ما بيه ما عليه، تيوقف تيحبس الطريق، تيبدا يصور في راسو، تشطح وتيردح، خدم موسيقى وتيشطح وموقف الطريق، تسحب راسك في راه ميريكان هادي. راه حتى ما كانوش البوليس ديك الساعه، راه تليفون واحد طق يوقفوا عليك. بنادم اللي تما في الطوموبيلات موقفهم حتى حابسهم يصورك بفيديو، واخا حتى دوز سيمانه يصيفط للبوليس يوقفوا عليك. البلاكه ديالك الطوموبيل كلشي معروف، فين ما كنتي يحضروك.
ولكن علاش انك تضيع حياتك؟ علاش انك تضيع مستقبل ديالك؟ الله عطاك واحد الفرصه، عطاك واحد الرزيق، عطاك واحد الباب مفتوح تجي لهاد البلاد، علاش غتضيعو؟ ضيعوا بسبب كون كان شي سبب كبير نقولوا اوكي، سبب كبير يستاهل، ولكن تخربيقه صاحبي. بالنسبه لي انا ما فهمتش. راه حتى باش انك تجيك الفكره انك دير هاد القضيه، راه العقل ديالك ما غيتقبلهاش، يقول لك او انت ما تلقيتها صاحبي، راه بعقلك. يعني الناس اللي غيجيو بالقرعه مثلا، راه صافي، راه وصلتي لسن الرشد، راه كبرتي، ما حدك قدرتي انك تشد المسؤوليه وتكون كابابل باش انك تشد طياره وتجي الميريكان من بعد ما شديتي القرعه. يعني راك قادر انك تكون مسؤول على راسك. يعني ما كاينلاش. يعني من هادي الدراري جداد، البنات جداد، قانون راه لا يرحم، ما تيرحمش، راه ما يرحمكش. هاد البلاد هادي كاع اللي تكون سخون عليه راسو تيجي لهاد البلاد، الراس ديالو تيتهرس وتتثبت كيف ما بغيتي تكون، غتهبط وغتمشي في الطريق حيت القانون مزير. القانون هنا ما تعقلش عليه. باش تكون صعصع وتكون دير اللي بغيتي في المغرب، هنايا ما تقدرش تكون صعصع. انت لا بغيتي تكون صعصع ولا باغي دير اللي بغيتي واللي قال لك راسك، تجيبها في راسك، ما يعطلوك، تجيبها في راسك. يا اما مع القانون يا اما مع بنادم. بغيتي تشد الطريق الاخرى ديال انك دير اللي بغيتي ماشي قانوني، كاين الناس الاخرين اللي كتار منك غيجيبوك، يحطوك يطيحوك. يعني كما درتي غادي طيح. ولهادشي اخوتي، هادشي علاش انا بغيت ندير الفيديو بالزربه، مبغيتش نتعطل، بغيت نحطو باش الناس يعرفوا شنو كاين. و اي واحد جا لهاد البلاد، يعني ما بغيتش نهضر عن الناس قدام، حيت الناس قدام دازوا وعرفوا القانون وعرفوا القضيه. هنايا راه ما خداماش ديال التفليه واللعب وسخونيه الراس. يعني الناس الجداد تنوجه رساله انا للناس الجداد اللي يلاه تيجيو، تجي هنايا مثلا تتبان لك تكون غادي في الطريق، تبان لك دريه مثلا ابتسمت لك، ضحكات لك في وجهك، انا راه عندهم عادي. ولكن انت جاي بالعقليه من المغرب، يلا حطاتك الطياره في ميريكان، غادي تقول هذه عجبتها ولا هذه، غتمشي تتبعها غتجيبها في راسك. فهمتي؟ غتجي هنا جديد مثلا، غتلقى دريري صغير ولا بنيته صغيره، عجبك نتايا، راه بنيه ديالك صافيه. حيت في المغرب تشد الدري صغير، الدريه صغيره تعنقها تبوسها تلعب معاه، هنا تهبط تبوس الدريه صغيره ولا الدري صغير، مشكله. يعني خاصك تكون تعرف، خاصك تسول واش هذه ممكن نديرها، هذه ماشي ممكن، هذه نقدر نديرها، هذه ما نقدرش نديرها. شي حوايج اللي في البلاد مثلا عادي، ولكن هنايا راه ديرهم مشكله كبيره. واش فهمتي؟ يعني هذاك اللامبالاه في شي حوايج تخلق لك مشكل كبير في هذه البلاد. وهنايا هنا بعض المرات ما يضحكوش معاك، كيف ما هاد الدري هذا اللي وقع ليه المشكل، ما طولوش معاه، شدوه السبت لحد صيفطوه، ما عندوش حتى فرصه انه باش يدافع على راسه ولا يدير محامي، ولا واخا راه ما كاينش شي سبب اللي غادي يقدر يقنعهم شنو اللي خلاه يدير بحال هكا، كيوقف وسط الشانطي ويبدا يشطح ويصور في راسه وحابس الطريق، ويصور في بنادم طوموبيلات واقفين صونيو عليه. سوا هادشي علاش اخوتي في هذا الفيديو هذا نتمنى انه الناس اللي يلا حطوا رجليهم في المغرب، اللي يلا حطوا رجليهم هنا في ميريكان، تحاولوا انكم سيروا بالقانون ديال هاد البلاد، ما تفلاوش. والناس اللي يلا غادي يجيو جات فيهم قرعه، يعني في البروسيس ديال انهم يجيو، قبل ما يحطوا رجليهم في هاد البلاد يعرفوا القانون. وهي الا جيتي تشوف راه ماشي بالضروره خاصك تعرف القانون، خاص تكون العقل عندك يكون كبير شويه. يعني شي حاجه اللي تتبان لك ماشي عاديه راه ماشي عاديه، ماشي غير في امريكا، راه في المغرب حتى هي راه ماشي عاديه. راه المغرب حتى هو تكون غادي في الطريق وتوقف وتحبس الطريق وتبدا تشطح ودير اللي بغيتي، راه ماشي عادي. ولكن هنا السيستم ديال البوليس مثلا ماشي هو السيستم ديال البوليس في المغرب. مثلا في المغرب تيكونوا واقفين في الرومبوانات، هنايا في ميريكان البوليس ما تيوقفش في هذوك الرومبوانات، ما تيوقفش فيهم. يعني كل زون وعندها البوليس ديالها بالطوموبيلات، يعني في اي لحظه يخرج لك واحد من الطريق.
وإن فوا تيعيط واحد للبوليس تيديروا ديسباتشر اقرب بوليسي لهذيك النقطه اللي فيها المشكل. يعني تتغمض عينيك ما كاينش دقيقه تلقاه واقف حداك. هنا القانون بدل، السيستم بدل. حاولوا ما ديروش شي حاجه اللي ترجع عليكم بالندامه كما الدري هذا. راه يعني هو ما كاينش اللي غادي يقدر يوقف معاه، ما كاينش. يعني واخا تبغي تنوض غاربه هنا وينوضوا يديروا محامي وما شنو يديروا، ما كاينش شي سبب مقنع اللي غادي يخلي مثلا القانون يشفع لي على هذا المشكل اللي دار. ما يمكنش. يعني صافي غيبدا حياته عادي ثاني عاوتاني في المغرب، وممكن انه يخلق ليه مرض نفساني حيت توصل لواحد النيفو، وصل لواحد البلاد اللي ممكن انك دير فيها شحال من حاجه، تقرا فيها، تخدم فيها، دير فيها المستقبل ديالك وترجع للمغرب. الا لكان هو في المغرب مثلا قاري لواحد، ولكن بالنسبه لواحد في المغرب قاري لواحد النيفو عالي ما غيديرش هذا التصرف هذا. فنتمنى ان الفيديو يكون يعني وصلكم الهدف اللي علاش درت هذا الفيديو هذا. بارطاجيو اخوتي، الله يحفظكم الماكسيموم باش يوصل للدراري، الناس الجداد، الناس اللي في المغرب حتى هما اللي يلاه تجي يفكروا ولا في البروسيس ديال انهم يجيو الميريكان، فيعرفوا على انه تفليه اللعب سخونيه الراس ما خداماش في هذه البلاد. تجي تكالما، خدم ليا مع راساتك، بلاد الخدمه، بلاد القرايه، بلاد اي حاجه اللي تقدر تفيد فيها راسك، فهذه هي البلاصه، فهمتيني. فما غنطولش عليكم حيت غنبقى غير نعاود في نفس الهضره فهادشي اللي كاين. ونتمناو لهاد الدري هذا اللي رجعوا للمغرب يعني يتعلم، واخا انه راه غادي يتعلم بزز منه من المشكل اللي دار ولا من الخطا اللي دار، واخا انه ما غاديش يستوعب شنو دار، حيت صعيبه باش انك تغمض عينيك في ليله ونهار ترجع للمغرب بهذه الطريقه هذه. احنا ما تقبلناهاش، محساك هو غادي يتقبلها، فصعيبه بزاف. المهم خوتي تهلاو لي في راسكم، ما تنساوش شي كومنت، شي سبسكرايب، تبعوا القناه ديالي. يلا مرحبا بكم والسلام عليكم.